بسيطة، صلحها. خويا، من اصلح؟ صديق ابو علي، والله صدق انت ابو الكلفات، وبوقتك جيت. ابو علي، اطلب لي واحد 500,000، اذا جبتهن اعطيك 150,000. تعطيني 50 بس، دليني بيه، وينه؟ خويا، هذا حيدر جيرانه لعب نفسي. اجيت اجيت، شكو كسرت الباب عمي؟ عم، انتم ما تستحون؟ ما عندكم غيره؟ ما عندكم صرف؟ قصدي ما عندكم شرف؟ ولك هذا بس لا ابو البنية صجمتها اليوم وجاني. عمو، غيرتي، شكو صاير؟ والله خوفتني. خويا، انتم ما عندكم احساس؟ ما تحسون؟ وين كبيركم؟ صيح لي كبيركم. خويا، بس فهمني شكو، والله خوفتني، شكو؟ دقل لي. خويا، باقر يطلبك 500، ليش ما تعطيه؟ لا ابوك لا ابو باقر، راح اعطيك عمي هاي ال50 وديها الباقر، خلي يمشي امره بيها. 50؟ اي خويا، جيب خليني اودي لي. ها اخويا، هاك، وبعد لا تجي، رحمه لوالديك. ها اخويا، بشر. ها خويا، شنو هاي؟ ايش بيها سيارتك؟ خويا، شو اسولف لك، الله وكيلك من الفقر حتى السيارة بعتها تفسيخ، ما طاق ال 500 هذا. خويا، طاني بس ال 50 مالاتي وبقى مالاتك عده.